اهلا البنات، Azul fellawen، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نشكر كامل المنضمين الجدد للقناه، les abonnés جدد والقدم، نقول لكم شكرا لكم. واللي راهم ينضموا يوميا ثاني نقول لكم ربي يحفظكم. ونشكر كامل جميع اللي يخلي لي تعليق مشجع، تعليق محفز فيه طاقة ايجابيه، كيما ليزا غوز. نقول لك حبيبتي نحبك بزاف بزاف. وثاني روتينات نوال، اتعلم مع محمد، كاين بزاف سواء قنوات ولا les abonnés. نشكركم بزاف بزاف، راكم تطلعوا لي هذيك الطاقة الايجابية اللي راهي دائما فيا. Bon، قبل ما نبداو ال vlog تاع نهار اليوم، اولا نصليو كامل على النبي عليه الف صلاة وسلام. Bon، روتيني بديتو شفتو كامل هذه الحاله. حاجة الاولى كامل كي نض الصباح سقهويت قبل كالعادة، هذيك القهوة تاع الصباح نحبها. ومن بعد تيك راني attaquيت كامل هذاك الشغل، فرزت كامل دوزاني، طبقت حوايجي، كل حاجة رجعتها لبلاصتها، غسلت الماعن اللي استعملتهم تاع هذاك الدار تاع الكرا ومسحتهم très très bien، نشفتهم مليح من الماء باش ما يغملوش حاشاكم. كل حاجة مسحت، ال potager مسحت، la cuisinière ما خليت فيها حتى حاجه، مسحت الارض ودوزنا كامل، كل حاجة هكايا ديالي نرفدها ونخليها من جهة هكا باش ما ننسى حتى حاجه. راكم عارفين كي تنساو حاجة هكا في الدار وفي ديار الناس ولا إمالا كل ما نلقى عفسه نروح نرفدها ونحطها في دوزاني. Voilà، خرجتهم كامل والسياق، طفينا الغاز، طفينا l'électricité، غلقنا روبيني تاع الماء وخرجت. الحاجة اللي حبيت نقولها لكم باللي انا الدار هذيك راكم شفتوها في الفيديو الاولى لقيتها مغبره، دوكا هذيك راكم شفتوا كيفاش خليتها، خليتها propre على اللي لقيتها. هذه هي، لازم كل انسان وين يفوت لازم من موراه يخلي نظافة، ولازم نعلموا أولادنا على هذه العقلية، نربيوهم على هذه العقلية. النظافة هي النظافة ثم النظافة. دوكاتي كي يكون صغير نخلوه يرمي علبة تاع الياغورت تاع شوينغوم، بعد يكبر على هذيك العقلية وولي صعيب عليه باش يولي يستحفظ ولا يخلي كل حاجة في بلاصتها. L'essentiel اي واحد يروح يكري ديار ما ماشي دارو لازم كي يخرج يخليها نقية، خاطرش كاين بزاف ديار تاع الكرا كي تدخلوهم تلقاوهم والله العظيم ما تقدروا تكريوهم. انا نقول بدراهمي ما نقدرش نكري دار كيما هذيك. Je préfère نزيد شوية دراهم نلقى دار propre نريح فيها راسي احسن من هذوك الديار اللي تدخلوهم تلقاو la peinture تاعهم مقشره وال cuisinière مصبغه مدبغه. L'essentiel ما تقدروش كامل لا طيبوا ولا تاكلوا ولا ترقدوا. انا لهذيك الحالة ما نحبهاش كامل، نحب داري تكون نظيفة، وين نكون تكون نظافة، الحالة كامل نلقاها propre. هذه هي. Bon، الوجهة تاعنا من اصفون رانا رحنا tout droit، طريق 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 حتى تيكزرت، راكم شفتوا la ville ديالها. عاودنا ولينا دخلنا من جهة تاع ال port، ميناء تاع تيكزيرت، ودخلنا رحنا قبالة تاع la plage، هذه la grande plage في تيكزيرت. هنا ثاني remarquيت واحد الحاجة بلي شوفوا هذا الرملة رقيقة، بصح كانوا شغل كاينين اللي يرموا la poubelle تحت الرملة هذه. انا والله العظيم ما نحب les places، surtout هكا اماكن سياحية نروحو نلقاو فيهم la poubelle، ما نحبش كامل هاد العقلية. صح. كيما هنا كيما قلت لكم باش نكون صريحه، هذا الفيديو قبل العيد الكبير، ما كانش بزاف الناس والمكان بين المتوسط والدافي، اصلا كان شوية هايج، mais بصح تقدري تعومي، كاينين بزاف اللي كانوا يعوموا. انا دخلت شوية وخرجت. هنا لحقنا شوية بكري، بالك لحقنا هكاك 10. راني كتبت لكم اسمي على الرملة وين ما تديهش كامل الموجه، خليته هكذاك. وهنا كي خرجنا من البحر رحنا ثاني ولينا à pied، حبينا ندخلوا لل port باش نشرو الحوت. ال port تاع تيكزيرت ما كاش اللي ما يعرفوش. هنا وين كاين ثاني البوابر، هنا داروا هذاك ال panneau ممنوع السباحة. ونديكم في جولة تشوفوا كامل ال port تاع تيكزيرت. كاين بزاف هذاك النهار كي درت ال live حبوا يشوفوا تيكزيرت، يشوفوا les plages ديالها وال port. هاولي كامل صورته لكم من A حتى لل Z، من الدخلة ديالو حتى الخرجه كامل للقدام. كي تدخلوا تلقاو portail كبير فيها la poissonnerie وين يبيعوا الحوت. وتانيك شغل تدخلوا لداخل كاين وين تباركي الطوموبيل ديالك، كاين ال manège تاع الدراري، كاين وين يبيعوا la crème. toute façon هاد الايام ولا في الصيف الحالة زاهيه بزاف في ال port تاع تيكزيرت. اللي يكونوا قراب كامل راهم على بالهم، واللي يروحوا يكريو في تيكزيرت باش يكونوا على علم باللي ال port راه مفتوح في الليل والحالة كامل تكون زاهيه لتماتيك. شغل كاين فيها ناس، يكونوا الناس بزاف. هنا ال port تاع تيكزيرت يا البنات، جينا مع الصباح قلنا كاش ما نلقاو الحوت، ولا لقينا من بعد رايحة نبارطاجي معاكم. l'essentiel هذا ال port هايل بزاف. جبنا ربي port تاع اسفون، شفنا برك من برا، جينا من les poissonneries هذاك تاع برا. وهذا البيض حبيت ندير لكم توضيح عليه. شوفوا كي شرينا البيض في اسفون كي بقى لنا الصباح قبل ما نخرج من هذيك الدار، خديت هذاك البيض طيبته غليته، جبته معايا في la glacière. من بعد كي هبطنا من الطوموبيل درتهم في ال sac. هنا مع الطريق رانا كسرنا الطريق بهذاك البيض، مليح هكا شوية من داك شوية ماكله. Formidable. وهنا تنتهي الرحلة، هيا إلى المطبخ. شوفوا خياتي هنا بعد ما دخلنا للدار جبنا معانا les dorades، جبنا معانا التونة bien sûr في la glacière، هو عطانا la glace ما تخافوش كامل. Bien sûr شوفوا هاد التونة شريت شوية la quantité هكا بزيادة باش نديرها تونه تاع الزيت المصبره. رايحة نحط لكم رابط تاع الفيديو تحضير تونه تاع الزيت في البيت، تكون احسن من تاع المعلبات، وتقدروا تصبروها لاكثر من عام. بعد رايحة نحط لكم الرابط bien sûr. شوفوا هنا رايحة نعطي لكم واحد التبيله ولا واحد la dorade تجي احسن من تاع المطاعم، راكي وجدتيها في الدار وبثمن رخيص. حبه تاع الثوم bien sûr، الثوم ما حبيتش نكثر باش ما يجينيش كيما السردين. وهذو les tranches نخليهم، و sinon نرحي كلشي ونتبل بهذاك الوسم، نتبل بهذاك الخليط. شوفوا هذيك la dorade حكمتها غسلتها نحيت لها المصارن، وهذوك العينين بلا ما نقول لكم انا دائما نحيهم، ما نحبش هذوك العينين كي نشوفهم، وفي نفس الوقت مع السخانه رايحين يطرطقوا. هنا شوفوا هذه التتبيله واش درت فيها، درت حبه تاع البصله، حبه تاع الطماطم الخضراء، درت ملعقة صغيرة تاع الطماطم المصبره، درت الملح، فلفل كحل، تابل خاص بالحوت، وفي نفس الوقت درت شوية تاع راس الحانوت. هذه الحبة تاع الفلفله حبيتو ترحيوها مع la sauce ارحيوها، sinon خليوها برك هكا رايحة طيب مع هذيك ال dorade، تطلق البنه تاعها والريحه تاعها. واش درت لها؟ شوية تاع زيت المائده، الملح، خلاص قلت لكم الملح. رحيت كل شيء داخل الروبو، ضفت له غير شوية تاع الماء. شوفوا بهذه التتبيله من بعد كي نحطوا الذرة تطيب ما نضيفوا لا الماء لا حتى حاجة. وهذيك الذرة درت لها كخطوط باش ندخل هذيك التتبيله وترفد كامل هذيك البنه تاع التتبيله. انا ما خليتهاش هكا تريح مده ولا directement تبلتها ودرتها في ال four طيب لي. غطيتها بال papier cuisson، ضفت عليها ال papier aluminium وغلقتها مليح. وفي البداية قويت شوية على النار، غير شفت هذيك الصلصه بدات تتغلى لي نقصت للنار، هزيت كملت طيابها على نار تكون هادية. وسر بنة الطياب تاع الحوت هو تكون النار هادية، يكون طايب من الداخل، واصلا هو ما ياخذش بزاف الوقت تما يطيب، ما فيهش روح. شوفوا خرجت لي صلصه بنينه بزاف بزاف. كي طابت لي من تحت نحيت هذاك ال papier وشعلت لها من الفوق، وهذه الشرائح تاع الليمون درتهم من الفوق باش يزيدوا يطلقوا البنه تاعهم. اما الصلصه هذيك راكم شفتوها في البداية، ضفت عليها هكايا قطرات تاع الليمون باش يعطي لهم واحد البنه تكون بزاف هايلة. راهي صوني دوكا راني ندير المونتاج، راهي صوني السردين. صح هذا اليامات والله راه بنين هذاك السردين، mais بصح نقول normalement دوكا هذا الموسم تاع السردين ما لازمش يكون صيد السردين، خاطرش يجي فيه الصغير ويجي شغل دوكا الوقت اللي راه يتكاثر فيه، ما على باليش كيفاه راهم يصيدوه. راه يجوز 40,000 و frais جديد هايل كاع. هاوليك الطبق تاعنا في الاخير كيفاش جاني، dorade بزاف هايلة بثمن رخيص. شوفوا كي تشرو 200,000 يجوكم 4 حبات 5 حبات، طيبوهم في الدار يجوكم ولا اروع. رافقتهم شوية تاع البطاطا المقليه، طبق رائع. انا نفضل هاد les dorades ولا الحوت كامل ينتكل على الغداء احسن، انا نحبهم في الغداء يكون خفيف. رافقت الاطباق ديالي bien sûr هكا حبه تاع القارص، طبسي تاع السلطة مزين هكا بالخيار البصل الطوماطيش، ودرت الحميص تاني راه في القناة، المشوي يجي رائع، طوماطيش والفلفل الحار مع الطوماطيش، فلفل حار وفلفل طرشي. خياتي انا نقول لكم اللي لحقت لهنا كامل تحط لي j'aime، تخبط لي بتعليق مشجع، وانا نقول لكم لحقت الى نهاية الفيديو، ما علي غير نقول لكم الى اللقاء ونتلاقاو في فيديوهات لاحقة ان شاء الله. مع السلامة.